سلام البنات، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. كيما راكم تشوفوا اليوم عندنا la soupe تاع الكابويه، باذن الله حنديروها مع بعضنا. عندي لهنا نص صدر تاع الدجاج، عندي حبه بطاطا متوسطه، عندي غير قولي نص رطل تاع كابويه، وعندي حبه بصل كبيرة. بالنسبة للتوابل عندنا الملح، عندنا راس الحانوت، فلفل اسود وثوم بودره، وعندنا الزيت، عندنا زيت وعندنا زبدة. نحكموا الكوكوطه تاعنا نديرو فيها مغرفه كبيرة تاع الزبدة، نزيدو عليها شوية تاع الزيت. من بعد لهنا نجيو نحطو هذاك الدجاج تاعنا مع الخضروات. لهنا البنات حنديرو كلش بارد في بارد، كيما راكم تشوفوا درت كلش داخل الكوكوطه. نجي لهنا نحط عليها les épices اللي قلت لكم هما فلفل الكحل، عندنا توم بودره، وعندنا شوية راس الحانوت والملح. هكا مور اللي حطينا les épices تاعنا نجي لهنا نمرقها بالماء سخون، نمرقوها le temps اللي حتى وين يتغطاو لنا كاع الخضروات تاعنا. ما نديروش بزاف الماء فوق الخضروات بزاف، شغل نشوفوهم برك تغطاو خلاص. هذاك هو واش نسحقو. نغلقوا الكوكوطه تاعنا ونديروها طيب لنا على جهة. من جهة واحدة اخرى كي نقولوا la soupe دائما لازم تكون معاها مملحه. ولا انا حندير لهنا بوراك تاع la viande hachée، عندي كمية تاع ال viande hachée مع كمية تاع البصل، درتهم ودزت لهم شوية ملح وشوية فلفل كحل، خليتهم هكا يتقلاو. كي تقلاو لي درت لهم الفرماج وهو هكاك سخون باش يذوب لي، وجيت لهنا نشكل البوراكات تاوعي. راح نشكلوهم مع بعض، ما كاش اللي ما تعرفش دير البوراك. هكا نحطوا la farce تاعنا لهنا في الوسط ونطويو الاطراف حتى وين نشكلوا البوراكات تاعنا هكا بهذه الطريقة هكا ونكملوا كاع يتيك la farce تاعنا حتى وين نكملوا كاع الحبيبات اللي عندنا. مور اللي نكملوا الحبيبات اللي عندنا، déjà انا راني نخدم هكا entre-temps راني دايرة الزيت سخون. دائما البنات البوراك كي نجو نقليوه ما نقليوهش على نار عالية، نديروه على نار متوسطه، نشوفوا حتى وين سخون الزيت مليح باش نرميوه لداخل. انا لهنا هكا راني كملت معاكم، دوكا شوفوا راني نقلي فيهم هكا نار متوسطه قلنا البنات. ومن جهة واحدة اخرى la soupe تاعي تكون طابت لي هذيك الخضرة، نجي لهنا باش نميكسيوها. قبل ما نميكسيو الخضرة تاعنا يا البنات نجيو لهنا نديرو حبيبات تاع الفرماج. دوك الا عندك انتي شاف ديري وحده تاع شاف، ولا ما عندكش ديري كيما درت انا 5 حبات La Vache qui rit وميكسيت. mais بصح البنات لهنا نحيت des morceaux تاع الدجاج وحدهم ونص ميكسيتو. هاي ليك la soupe تاعنا كيفاش تخرج ما شاء الله، تخرج عاقده وتجي واحد البنه فيها يا البنات، تجي بنينه بنينه بنينه، شهيتكم في الجنة. وهاوليك البوراك تاعي يخرج مفرمج الله الله عليه. انا لهنا البنات لحقت la suite تاع الفيديو، نقول لكم تهلاو في روحكم، الى اللقاء.